هذه. تتشوف بان كاين بعض الوجوه اللي خصها تغادر الحكومه. بلاتي، ودابا وزير الصحة جوج 8 شهور. بلاتي بلاتي، وزير بلاتي الله يرضى عليك. دابا بلاتي الله يرضى عليك. وزير الصحه، شوف بلاتي الله يرضى عليك. وزير الصحه، ياك وزير الصحة 10 سنين وعند التقدم اشتراكيه، ونسولوا التقدم اشتراكية على 10 سنين، وانت كتسول لي مول 8 شهور اللي جا 8 شهور. وكاين اللي كيقول لك هو ماشي طبيب. واش الوزير خصو يكون طبيب؟ الطيب بن شيخ كان استاذ وكان، لا لا، اسمح لي، الله يرضى عليك، اسمح لي، كان، لا لا، اسمح لي، لا لا لا، كان نموذجيا. الطيب بن شيخ كان نموذج استاذ وزير الصحه، داروا حسن الثاني وعطى النموذج هذا السيد. واخا جيل زيد. الا كان انسان، شوف الجيل غادي نزلوا عنده، شوف الجيل ديالنا غادي نزلوا عنده وغادي نفهموا هادشي اللي عندنا. وسيدنا اليوم تكلم بالصدق مع الشباب ومع الجميع. كان المغرب ضد الاحتجاجات، وما كانش صمت ديال الحكومه، ما كانش. هذا البلد ديمقراطي، هذه هي احسن حاجة في المغرب. هو كل نهار الاحتجاج. واسمعني، 10 سنين وحنا كنحتاجوا على الصحه، و10 سنين وحنا كنحتاجوا على فلسطين، و10 سنين وحنا كنحتاجوا على التعليم. وكل ما كان كل احتجاج، كل ما كيكون اجتهاد وتجويد ديال العمل. واللي ما جات اليوم ما عادش غدا. وانا مأكد بلادنا راه غدا في ايدي امينه، ما دام هذا الملك المبروك كيتبع. ايش الراجل كيتبع كيتبع كيتبع. وتبارك الله عليكم وشكرا.